هذا المشهور الاردني اللي اسمه تبسي مدري عبسي، لك انت شنو؟ انت طقزيج على العراق مدري شنو من هاي السوالف. انت من انت اصلا؟ انت من انت؟ خلف الله على العراقيين اللي صعدوك واللي وصلوك لهذا المستوى. انت شنو؟ انت شنو؟ انت شنو؟ انت لا شيء ترى، انت لا شيء. خلف الله على العراقيين اللي صعدوك واللي وصلوك، وخلف الله على بلانه اللي وصلك وصعدك. انت من انت تطق العراق بزيج وقراج حويدر تطقه بزيج؟ انت من انت؟ والله العظيم، والله العظيم اذا ما نزلت اعتذار للعراق وللشعب العراقي، قسما بالله، قسما بالله هسه ثلاث ارباع العراقيين متحلفي لك. خليها ببالك، اذا كنت تسويها بصدق واذا كنت تسويها بشقه، فاحسن لك ونصيحه مني لك: نزل اعتذار سريع سريع وبطل هاي السوالف، ولا تدق راسك براس العراقيين، ولا تقول شقه وما ادري شنو من هاي السوالف، وانا احب العراق وانتم ثلاث ارباعكم اللي خارج الدول تتلوقون للعراق على مود يصعد حساباتكم وتطشون وتنعرفون وتشتهرون. خليها ببالك. ولا تنسون حبايب قلبي، اي واحد متابع عبسي خليه يطقه بحظر ويلغي المتابعه. وكل الحب والاحترام لكم، ولا تنسون يا حبايب قلبي حطوا لنا اللايك والمتابعه وحركه ال explore، واي شيء ينزل جديد تلقونه بحسابي. ولا تنسون حبايب قلبي حطوا لنا، تابعوني على انستغرام، الرابط بالوصف. تحياتي لكم يا حلوين.